السلام عليكم. وين وزير التجارة؟ عمان مواطن من محافظة البصرة ناشد وزير التجارة. يا هذا طحين مال 2019 كله قمل، يعني الله يرضى محمد حتى دود بي. اعطيتونا تمن بي نايلون قلنا ما يخالف، اعطيتونا شكر من تي مفعوله قلنا ما يخالف، بس ما اعطيتونا طحين بي دود، يعني ما صاير هاي. خبز ناكل نعمة الله هاي.